ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ومين اصلا الشخص ده؟ يا أستاذ يعني انت تسرق فلوس عشان تديها لحد تاني؟ مين ده؟ أنا ما بسرقش فلوسك. وانت عمرك طلبت مني حاجه وما خدتهاش؟ يعني انا الحمد لله ان انا صورته عشان انا كنت حاسه من ناحيتك بغدر، معرفش ليه. أسامة بصراحة يعني ده حقي ومراسي وأنت مش عايز تديهوني. ميراث ايه؟ دي فلوس شغل. وبعدين هو انت مش عارفه ان انت اول ما تتجوزي انا هديكي ميراثك اللي من بابا؟ ميراث ايه يا اسامه؟ انت ولا عايز تديني اي ميراث من ميراث بابايا؟ حتى شخص انا بحبه لما جيت اقدم لك قلت له لا مش موافقين. ليه؟ انا عملت فيك ايه؟ ليه كل حاجه بحبها بتحرمني منها؟ ليه؟ عشان ايه؟ انا عملت فيك ايه؟ ده بختك الوحيده. تقومي تسرقيني؟ اسرقك؟ ما اخد فلوسي يبقى بسرقك؟ فلوسك ازاي؟ ده دي مش فلوسي. مبرر يا ماما. وبعدين الشخص اللي هو رفضه ده انت عارفه ان هو صايع وطمعان فينا. دلوقتي بتديه فلوس اخوك وتحدفيها له من البلكونه؟ حلوه قوي والله. اتصرف بقى مع اختك يا اسامه اللي ظلمت البنت الغلبانه وقالت لك هي اللي حراميه وسرقه. بصي خشي بقى دلوقتي واحنا هنشوف الموضوع ده بعدين. لا يا مدام سامي معلش عشان خاطري هنتكلم خشي في الموضوع ده هجيب بعدين بابا وما تاني. تزعليش، انا هتكلم معاكي. معلش اسامه صدقني انت فاهم غلط. الموضوع بجد زي ما انا قلت لك. وبعدين انا مش هتكلم معاكي غير كلمه واحده بس. الفلوس دي تجيلي النهارده ازاي ما اعرفش، عشان دي فلوس شغل. ومراسك بقى نبقى نتكلم فيه بعدين. يا اسامه شوف اخوكي قال لك ايه عشان ما تحصلش مشكله اكبر من كده. اعمل ايه بس دلوقتي؟ يعني انا لو كلمته هيجيب لي الفلوس؟ لازم اتصرف بقى واخليه يجيبها. بقول لك ايه، من الاخر كده اخويا عارف اللي احنا كنا بنتفق عليه كله، عايز الفلوس. شافنا. مش مهم بقى عارف ازاي. المهم الفلوس دي كلها انا عايزاها دلوقتي حالا تجيلي. فلوس مين يا ام فلوس؟ هو ايه اللي فلوس ايه؟ فلوس انا اديتها لك. هو انت مفكره اللي بيروح بيرجع؟ يعني زي ما سمعت كده ومش عايزك ترن عليا تاني. نعم. لا بقول لك ايه، دي فلوسي وانا اللي مديها لك. الفلوس دي تجيلي احسن لك. ايه ده؟ الو الو، ده قفل في وشي. الفلوس مغفل انا عشان اخد منك الفلوس وارجعها لك تاني. يكش تولع انت واخوكي.